مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في قناتي ليمز يامي كيتشن. اليوم رح أقدم لكم طريقة عمل عجينة إحدى أنواع الكبب المشهورة فيها بلاد الشام، مثل الكبة المقلية والنية والصاجية والمشوية واللبنية والصينية وغيرها. رح أقدم لكم طريقة عمل عجينة الكبة المقلية من الألف إلى الياء وأسباب نجاحها من أول مرة، وكمان بدي أبين لكم طريقة الحشي والكبكبة ومن ثم طريقة القلي. تابعوا الفيديو لنهايته لتتعرفوا على أسرار تحضير العجينة وطريقة عملها. وقبل ما نبدأ بعمل العجينة رح نحضر الحشو عشان تبرد ومن ثم بننتقل إلى العجينة. في مقلاية ساخنة رح نسخن معلقتين كبار من زيت النباتي، ونضيف إلهم بصلتين كبار مقطعين مكعبات ناعم، ونرش عليهم رشة ملح حسب الرغبة. أنا حطيت معلقة حتى تساعد في دبلان البصل. لاحظوا كمية البصل كبيرة، دايما بالحشي بتكون كمية البصل كبيرة. منقلب لحديت ما يدبل البصل، ومن ثم منضيف ربع كيلو لحمة مفرومة، ومنتبل المكونات بمعلقة صغيرة من بهار الكبة اللي راح أترك لكم مكوناته في صندوق الوصف، ومعلقة صغيرة من الفلفل الأسود. بعد ما تستوي اللحمة راح نرفعه عن النار، ومن ثم نضيف كمية من الصنوبر المقلي حسب الرغبة، وكمية من الجوز المقلي، ومعلقتين كبار من السماق، ومكون اختياري وهو دبس الرمان، وأنا حطيت منه معلقة كبيرة. بإمكانك تنقصي تزيدي أو ما تستخدميه، هذا راجعلك. بنقلب المكونات وبنتركهم على جنب حتى يبردوا. وراح نحضر العجينة باستخدام نص كيلو برغل أحمر ناعم، بإمكانك تضاعفي الكمية زي ما بدك، ونغسله تماما ونصفيه، ما ننقعه، صفيه تماما لحد ما تطلع المي صافية، ونترك عليه معلقتين كبار من المية ونغطيه لمدة 10 دقائق. بعد مرور ال10 دقائق راح نضيف للبرغل بصلتين صغار نقطعهم ونضيفهم مع البرغل ونقلبه، ومن ثم ننتقل فيهم لمفرمة اللحمة. راح نفرمهم للفرمة الأولى على السن الناعم. بعد الانتهاء من كمية البرغل مع البصل والفرمة الأولى لإلهم، رح نرجع مرة تانية ناخد الكمية نفسها اللي فرمناها ونفرمها مرة تانية، يعني عملية الفرم رح تكون مرتين. بعد ما حصلنا على معجون البرغل رح نضيف له المكون الثاني، وهو لحمة بقر مفرومة ناعم هبرة من غير دهن، بسموها الشهباية، بتكون ناعمة لأنها مفرومة مرتين قبل إضافتها للبرغل. منضيفها، ونضيف كمان معلقة من الملح ومعلقة كبيرة من بهار الكبة اللي راح أترك مكوناته في صندوق الوصف. راح ندعك جيدا ونخلط جيدا، ونضعها مرة تانية في ماكينة الفرم، ونطحن البرغل هالمرة مع اللحمة والمطيبات، نخلطهم حتى يتجانسوا وتصبح عنا كتلة واحدة طرية. بنضيف إلها المية حسب ما تحتاج، وبندعكها بالإيد جيدا حتى تصبح لدينا عجينة يمكن تشكيلها. بنضلنا نضيف المية شوي شوي، طبعا مية باردة، لحد ما نقدر نحصل على عجينة نقدر نشكل فيها. وأنا كل فترة بعمل تيست فيها حتى أحسها إنها صارت جاهزة. أنا هون استخدمت من ربع إلى ثلث كوب ماء بارد. بعد ما جهزت العجينة رح أحضر محلول النشا مع المية وأتركه على جنب، لأني بستخدمه في عملية مسح اليدين ومسح الكبة بعد انتهائها. رح أقسم العجينة إلى كرات متساوية. أنا عندي ميزان بحب أوزنها ل 35 جرام كل حبة، وإذا ما بتحبوا ممكن يكون أكبر ممكن يكون أصغر، هذا راجع لرغبتكم، بس أنا بحب
أقراص الكب تكون كلياتها متساوية، ولذلك بقسمها 35 جرام، وعطتني 33 حبة. نص كيلو برغل عمل لي 33 حبة. هلا بدي اياكم تتابعوا معي طريقة التشكيل. قبل كل شيء بندهن ايدنا بالمي والنشا، وبأصبع الإبهام زي ما انتم لاحظتوا نفتح فتحة كبيرة في وسط الكبة المقرصة دائريا، ومن ثم بإصبع السبابة بنحاول ببطة الإيد نبطتها ونرفع الجوانب حتى تصير مثل الكوب، رقيقة من الجوانب وعميقة. بنحشيها بالحشوة اللي بردت حضرناها مسبقا للكمية كاملة وتكون مليانة. كل ما كانت الكبة مليانة حشوتها كل ما كان أحسن. وبعدين نفس الشيء بنرجع بنمسح إيدنا بالمية والنشا، وبنحاول نسكرها بالطريقة المبينة أمامكم. هي عملية مو صعبة، لكن بدها ممارسة وبدها تدريب، لكن سهلة. إذا تعودتوا عليها رح تلاقوها جدا سهلة. هلا إذا لقيتوا فتحات في الكبة ولقيتوها فتحت، على طول بتحطي على إيدك مية ونشا وبتسكريها، ما تخافي. هي زي ما أنت لاحظتي أمامك كيف أنا الفتحات بحاول أسكرها بالمية والنشا، وبهيك بيكون قرص الكبة صار جاهز. رح أسرع الفيديو هذا لتحضير وحدة تانية سريعا، بس تشوفوا الخطوات كيف للتأكيد على تطبيق حشوة الكبة. بتكوري كرة العجين اللي قطعناها مسبقا، وبأصبع الإبهام المبلول بالنشا بنعمل فتحة في وسط العجينة عميقة إلى الداخل، بس ما بنوصل للنهاية. وبإصبع السبابة بننتقل وبنعمل ببطة الإيد مع إصبع السبابة بنطبطب عليها لحد ما نرفع الجوانب، ومن ثم بنحشيها. وبأكد عليكم استخدام محلول النشا ضروري في عملية التشكيل، بيساعدك في عملية التشكيل سواء في فتح قرص العجينة أو في تسكيره أو وفي وضع اللمسات الأخيرة عليه. بعد ما ننتهي من عمل أقراص الكب المحشية رح نرفعهم في الفريزر ليتجمدوا، وبعدين نحطهم في أكياس التفريز لحين الاستخدام. رح أفرجيكم كيف العجينة بعد القلي لونها بيكون رائع. في زيت ساخن 160 درجة متوسطة، يعني زيت متوسط. رح نقليهم، لاحظوا كيف اللون رائع. ورح نعمل تيست على الحبة بعد ما نفتحها. أرجوكم الزيت يكون ساخن ما يكون فاتر، لأنه بتفرط الحبة لما بتقليها على زيت فاتر. لاحظوا ما شاء الله كيف الحشوة مليانة وكيف أمورها تمام. بهيك وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى إنه يكون عجبكم، وأرجوكم تجربوا الطريقة لأنها كتير طيبة. وما تنسوا عمل اللايك والشير والاشتراك في القناة للضيوف الجدد. صحة وهنا.